سمو سيدي ولي العهد الله يطول عمره يستاهل. اسلم وطننا والله انه يستاهل منا الكثير والقليل. اي والله يستاهل. انقلينا منه عمارنا وانك عطينا حملنا كله يستاهل يرخص من دونه. مهما قدمت للوطن ما كان سويت شيء. انا شهد. عز الله. اقول يا سيدي حلمي على الدنيا كبير والتل الذي حلمي على راس اصبعك اللي انا وراسك على اللي ما يصير ما في حاجه بالبسيطه تمنعك. في رؤيتك حققت تطوير الكثير يا صانع الامجاد ما هي تصنعك كل المعالي وسط راسك تستدير قطعت سيف الوقت قبلها يقطعك من كثر ما تطمح على صعب المسير ما به طموح لا تحقق يقنعك يا قاهر الارهاب في وقت قصير صفات جدك في سموك تجمعك يا قاهر الارهاب في وقت قصير صفات جدك في سموك تجمعك روح الشباب وهمهم وسط الضمير ومالهم واحلامهم هي مطمعك من اجلهم تدعس على الدرب الخطير ما في يوم ان تجلسها في موقعك الصبح في دوله وفي حزه عصير سيادتك في دوله اخرى تجمعك انت ولد سلمان حلال العسير اكبر دهات اهل الرياسه يتبعك خليت عدوانك تصيح وتستجير دحرتهم يا سيدي والله معك انت حديث العصر انت حديث العصر يا السيف الشطير ما أعظمك ما أخطرك ما أروعك فيك القيادة سيدي يومك صغير المجد مجدك والوفاء هو منبعك وأنا ولدك اللي على شرنا وخير اللي قلت قولا يسمعك والحلم والآمال شوفك يا الأمير وأعطيك حبة خشم وأصور معك صح الله لسانك ودل شأنك ويستاهل صحة أبدانكم الله يهينك نبغى نسمع من متساعد.